عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه النهاردة؟ يا رب بإذن الله تكونوا بخير. أحب أقدم لكم المرة دي دليل بسيط كده للطلبة اللي بتدرس مادة الكلينيكال باثولوجي عندنا بالكلية. للي ما يعرفنيش، أنا سلمى وحيد عبد الحليم، معيدة في القسم. معروف طبعا عن مادة الكلينيكال إن هي مليانة تفاصيل ومحتاجة تركيز في كل التفاصيل عشان تعرف تربطها ببعضها وتستوعب المادة يعني. يعني نجرب كده النهاردة ندور على الحاجات اللي هم طالبينها مننا تحت دي في الصورة دي، فنشوف احنا نعرف نركز في التفاصيل ولا لا. نشوف مثلا كده، وعايز مني اكسبلورر ده وليكن ده، اهو لقيته. بعدين عايز تعبان، بيقول لي ايه: the big snake is a real bush crawler، يعني ممكن الاقيه في شوية bush، يعني ممكن هنا مثلا، هنا يمكن يبقى هنا فعلا. ايوه. طيب وده مستخبي فين ده؟ ممكن لقيته. بعد كده ايه اللي هو عايزه مني؟ هو المفروض ادوس عليه. ايوه كده، خلاص كده صح. طيب وايه كمان؟ ايه دي؟ وايت بنانا، يبقى كده هنا يعني. ايوه فعلا. طيب نخلينا هنا ولا نروح الجنجل؟ لا نروح الجنجل يعني. اوه، الموضوع كبر فجأة. طيب في مادة الكلينيكال عندنا تلاقي بقى كل حاجة، المادة كبيرة جدا قدامك، وهبدأ منين واعمل ايه وهخلصها ازاي دي، خاصة لو هتذاكر لسه الامتحان. لا فيعني احنا هنحاول نقسمها على نفسنا، وليكن مثلا هناخد مربع مربع او حتة حتة كده ونشوف فيها ايه اللي ممكن نلاقيه فيها او لا. من هذا المنطلق يعني في التقسيم، فأول حاجة أتكلم معاكم فيها مبدئيا هو الإريثروجرام. الإريثروجرام معناه إنك إيه؟ بتحاول تعمل مجموعة من الاختبارات عشان تشوف خواص ال RBCs أو Red Blood Corpuscles. طبعا عارفين الفرق ما بين Red Blood Cells، دي بتتقال في النون مامل. ده لقيت واحدة هنا. دي RBCs دي red blood cells تتقال في النون ماملز، لان هم اللي عندهم خلايا حقيقيه. لكن الماملز عندهم كرات دم حمراء مش خلايا، لان بتبقى ما فيهاش نيوكليوس، فبنسميها red blood corpuscles. خدوا بالكم من حاجه ولو قد تكون بسيطه بس بتفرق. اول حاجه من الاختبارات اللي بنعملها في الاريثروجرام هو البي سي في او الباكت سيل فوليوم. عندنا طريقه من اتنين ممكن نحاول ندور بيها عليها. اول طريقه انك بتستعمل حاجه اسمها الماكرو هيماتوكريت ميثود او الوينتروبس تيوب. التيوب ده بنشوفه في السكاشن، حتى بتلاقي عليها تو graduation منه من الصفر بتاعه لتحت والعشرة بتاعته لفوق، وجراديويشن الاخر الصفر بتاعه فوق والعشرة بتاعته تحت. اللي الصفر بتاعه فوق والعشرة بتاعته تحت ده الاختبار اسمه الاي اس ار او الاريثروسايت سيديمنتيشن ريت، وهنجيله قدام شويه هنفهم ايه الغرض من الاختبار ده يعني. لكن اللي الجراديويشن بتاعه طبيعي الصفر تحت و10 فوق، ده اللي بنقيس عليه البي سي في. طبعا الريدنج اللي بناخدها لازم نضربها في 10، لان البي سي في بالبرسنتج، اليونت بتاعتها البرسنت. حاجه تانية لازم تاخدوا بالكم منها كويس جدا، عندنا احنا بنهتم باليونتس بشكل غير طبيعي. مهمه جدا انك تبقى عارف اليونتس بتاعت كل شيء بتدرسه وكل حاجه بتعملها، الى جانب القانون مثلا بتاعه. لا كمان لازم تبقى عارف اليونتس. مفيش حاجه ولا ايه؟ طيب الطريقة التانية اللي بنعرف بيها البي سي في او نقدر نختبر بيها البي سي في هي المايكرو هيماتوكريت او الكابيلاري تيوب ميثود. في الحالة دي انت بتملى الكابيلاري تيوب حوالي تلتينها من طبعا انتي كواجوليتد بلاد اديتا، زي ما احنا عارفين بما ان احنا بنعمل السي بي سي او الكومبليت بلاد كاونت، يبقى لازم انك تعمل الدم بتاعك يبقى مسحوب على اديتا، احسن انتي كواجولانت للاختبارات الدم او الهيماتولوجي بشكل عام. بس فالإيديتا بلاد بعد ما تعمله ميكسنج بتملى الكابيلاري تيوب لحد تقريبا تلتينها، وبعدين تاخد بالك انك تمسح التيوب من بره كويس علشان الدم، وتخلي التيوب دايما في وضع افقي، يعني في وضع هوريزونتال. ما تحركش التيوب، حاول ما توقعهاش يمين ولا شمال، لانك ممكن توقع كميه من الدم، وده هيقول في الاخر انك بيبقى عندك اير بابل يعني او سبيس او كده، وده بيخلي التيوب ما بينفصلش كويس. طيب يبقى في الحالة دي يبقى تخلي التيوب دايما أفقية، وبعدين تحرك لها الصلصال هو اللي يروح لها، علشان لازم نقفل بعد الدم لما يتملي بالكابيلاريتي. ولما نيجي نحطها في السنترفيوج، المايكرو هيماتوكريت سنترفيوج، هنحطها طبعا الصلصال ده يبقى باصص لبره.
طيب ليه بقى بيبقى باصص لبره، او يعني يبقى هو للناحيه الخارجيه من السنترفيوج؟ القوة الطردية المركزية بالسنترفيوجال فورس هتروح محركة كرات الدم لبره، ومحركة كل عمود الدم يعني لبره. فلو مفيش سيلنت او الصلصال ده يقفل عليه، هتلاقي الدم كله خرج في السنترفيوج وباظ البي سي دي الحمد لله. طبعا لو في الامتحان جالك الماكرو هيماتوكريت او الوينتروبس ميثود، تعرف انك هتاخد الريدنج، فلازم تعمل الكالكوليشن مظبوط. لو جالك كابيلاري تيوبز وعين الدم، مبروك انت هتعمل المايكرو هيماتوكريت، يعني هتعمل التجربه كلها. تاني اختبار بنعمله علشان في الاريثروجرام هو الهيموجلوبين استيميشن. برضو في طريقتين ممكن نعرف بيها الهيموجلوبين. في طريقه منهم اسمها السهلز ميثود. في السهلز ميثود احنا بناخد الريدنج على طول، برضو اللي هو عباره عن تيوب وليها 2 graduation منهم percentage، والسكيل التاني بيبقى بالجرام بير ديسيليتر. احنا ما بناخدش الهيموجلوبين بالبرسنتج لان دي مش دقيقه خالص، يعني احنا بنقيس على الجرام بير ديسيليتر. فخدوا بالكم لما تيجوا تاخدوا الريدنج تبقى برضو القرايه على السكيل الصح. طبعا دي ما فيهاش كالكوليشن، هي الريدنج على طول، هي دي على طول الهيموجلوبين كونسنتريشن يعني بالنسبه للسهلز ميثود. الطريقه الثانيه اللي هي طبعا accurate اكتر عن السهلز هيموجلوبينومتر هي السيانوميت هيموجلوبين ميثود او الدرابكنز ميثود. في الاختبار ده انت بتاخد 2.5 ملليلتر من الدرابكنز رياجنت وتحط عليهم 10 مايكروليتر من البلد. بيبقى عندكم مشكله في سحب كميه الدم. اولا يا جماعه، حتى الفيديوهات دي، حتى السكاشن النظريه تقولش هقراها كده وخلاص وهعرف، لازم تشتغلوا بايديكم. ما ينفعش، مش اي حاجه هتستعيد عن انك تشتغل بايديك مره واتنين. ما تخافوش على البرستيج بتاعكم، يعني هغلط ده قدام الناس وكده وقدام زمايلي، لا خالص. لازم بجد تجربوا مره واثنين وثلاثه علشان تقدروا تعرفوا التريكات اللي احنا بنتكلم عنها دي ايه. تعرف ازاي تستعمل المايكرو بايبت او الاوتوماتيك بايبت، مين هي الدوسة الأولانية اللي هي بتاخد الكمية المظبوطة، ومين هي الدوسة التانية اللي بتاخد كمية أكبر من الحقيقي، وهكذا. تعرف لما نقول لكم تمسحوا التب بعد ما بتسحبوا كمية الدم، ده مهم قد ايه. متتخيلوش حبة الدم القليلين جدا اللي موجودين على التب من بره بتفرق قد ايه في الريدنج بالنسبة لكم، فرق السماء والأرض يعني. بس فخلاص بعد ناخد 10 مايكروليتر مظبوط طبعا بالبايبات، وبعدين نمسح الدم اللي بره ده ونعمل ميكسينج ما بين الرياجنت والدم، وبتسيبها انكيوبيتنج روم تمبريتشر 5 دقايق بس كده، تستنى عليها شويه. بعد كده بنقراها في الكالورومتر عند ويف لينث 546 نانومتر بالكيوفيت. وبعدين الريدنج دي او الاوبتيكال دنسيتي اللي بتطلع لنا، خدوا بالكم ما تسموهاش ريدنج، سموها اوبتيكال دنسيتي. اوكي، الاوبتيكال دنسيتي اللي بتطلع لنا دي بنضربها في ستاندرد فاكتور اللي هو 36.77، وبرده جرام بير ديسيليتر هي دي اليونت بتاعه الهيموجلوبين استيميشن. طيب انا عشان بس احاول ما اطولش عليكم اكتر من كده فهوقف لحد هنا، واشوفكم ان شاء الله في الجزء اللي بعده. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.